بجد رمضان في الامارات حاجه تانية. الامارات بعت جايبالنا شيوخ وائمه مساجد تصلي بينا في رمضان، صوتهم يدخل القلب. اقوى ائمه مساجد في العالم الامارات بعت جايباهم نصلي وراهم في المساجد بتاعت الامارات. مساجد جميله وكبيره ونظافه وتنظيم وميه وتمر وخير، خير في المسجد وانت بتصلي. سيبك من كل ده بقى، ائمه المساجد مشاري راشد العفاسي جاي هيصلي بينا ان شاء الله يوم 16 او 17، الجدول هنزله لكم. الشيخ عبد الرحمن مسعد موجود، الشيخ اسلام صبحي موجود. صليت امبارح ورا شيخ اسمه حسن عيسى. ايه يا شيخ ده راحه وخشوع. انا حسيت ان انا والله العظيم دموع كده بتنزل غصب عني من الخشوع ومن الصوت الجميل. بجد يا جماعه، يا رب اللي بنى المساجد في الامارات يدخل الجنه، يا رب اللي جاب الشيوخ اللي نصلي وراهم في الامارات يا رب يدخل الجنه. بجد يعني اعداد كبيره جدا، اعداد كبيره جدا في مسجد الشيخه امنه ومسجد شهداء وطن وباقي المساجد. ما شاء الله يا جماعه، ما شاء الله يا جماعه. ايه الاصوات الجميله ديت؟ كل يوم بصلي في مسجد الشيخه امنه يجيبوا امام مسجد صوته احلى من الصوت التاني. ايه يا جماعه ده؟ ايه يا جماعه الجمال ده؟ بجد فعلا يعني حاجه. انا مبسوط والله العظيم. انا بصلي المغرب واطلع على طول على المسجد الحق مكان من الزحمه ومن الجمال والتنظيم والروحانيات الجميله. بجد فعلا رمضان في الامارات حاجه تانية. يعني بجد فعلا هيفوتك حاجات كتيره جدا في الامارات لو ما رحتش صليت ورا ائمه المساجد اللي الامارات جايباهم نصلي وراهم في رمضان. يعني بجد كل الشكر لوزاره الاوقاف بتاعه الامارات والشيوخ الامارات والناس اللي فعلا هم كانوا السبب ان ائمه المساجد دي احنا نصلي وراهم. بجد فعلا كل الشكر. انا بشكركم من كل قلبي على ائمه المساجد اللي احنا بنصلي وراهم في رمضان. يعني اتمنى يكون حياتنا كلها في الامارات زي رمضان كده بجد. فيعني كل الشكر.